اذا شوفوا انا جالسه اصور فيديو، اذا حد يضربني حد يسوي شيء فيني تراني ببلغ، اوكي؟ الفيديو اثبات. شو الشعور لما حد يتاخر عليكم؟ متى بتكونين جادة؟ شكرا، تسلم ايدك. الله كيوت. شوفوا انا واصلة متأخرة، اوكي؟ فعشان شي قاعدة اسجل هالفيديو، اذا حد فرن عال علي ضربني، هاي وينهم هني؟ اذا شوفوا انا جالسه اصور فيديو، اذا حد يضربني حد يسوي شيء فيني تراني ببلغ، اوكي؟ هالفيديو اثبات. ها؟ جمول وينها؟ هي؟ الحمد لله. شوفي انا قاعده اصور فيديو، هذا اثبات، اذا سويتي شيء فيني انا اقدر ابلغ عليك. يتأخرون علي. نو تتأخر علي فكرة ساعة؟ لا 45 دقيقة بالضبط. حبيبتي انا ترى من 7 دقائق هني احسب. لا حبيبتي. المهم شو الشعور لما حد يتأخر عليكم؟ آخر مرة تتأخرين. انا عشان جي اسجل فيديو ابلغ عليكم. يلا.
دائما قبل الرسم.